السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. أحبتي في الله، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع هذه الحلقة من حلقات اقرأ وارتقي لتعليم كتاب الله. أسأل الله أن نكون من الذين يقال لهم يوم القيامة اقرأ وارتقي. اليوم عندنا سورة قريش. إن شاء الله سنقرأها، ثم نشرح بعض الأحكام فيها، ثم نصحح بعض الأخطاء بإذن الله، ونترجم ذلك بالإسبانية. تكون قراءة واحدة والشرح متعدد، شرح بالعربية وشرح بالإسبانية. Hermanos, estamos na programa Iqra Wartaqi. Iqra Wartaqi para aprender ler Sagrado Corán correctamente como Allah quer. Y Iqra Wartaqi es el nombre de programa. Ya explicamos el significado, nombre del programa. Hoy tenemos Surat Quraysh. Surat Quraysh, vamos a leerlo una vez para todos, que escuchan cómo se lee todos. Después vamos a explicarlo, como siempre, en árabe. Después explicamos, inshallah, en español. Y explicamos el reglamento que tiene el Sura, reglamento de leerlo correctamente, y los errores que puede tener una persona para corregirlo. Inshallah, sallallahu tawfiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. هكذا قراءة هادئة مجودة بالأحكام إن شاء الله. نعم، الآن شرح بعض الأحكام إن شاء الله. لإي لا لإي الهمزة المرققة. لإيلاف قو مفخم القاء والراء مفخم. لإيلاف قريش مد اللين. لإيلاف قريش مد اللين. لإيلاف قريش إيلافهم لأن هذا الإخطاء يقع فيه الكثير، عدم كسرة الهاء. إيلافهم ري مرققة، الراء مكسورة مرققة. إيلافهم رحلة الشتاء مد متصل يمد وحكمه واجب، يمد 5 و6. هذا مد متصل. رحلة الشتاء والصيف، هناك الصاد مفخم حروف استعلاء، ثم نهاية الآية مد اللين. رحلة الشتاء والصيف وصيف. نعم. فليعبدوا رب، الراء مفخمة، رب هذا البيت مد اللين.
فليعبدوا رب هذا البيت. ذال حرف من حروف إخراج اللسان. البيت مد اللين. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه. الذي مد منفصل، هناك مد منفصل حكمه جائز، ومد 2 4 6. الذي وليس هذه لا، وليس الذي الهمزة اسمه الذي والطاء مقلقلة ومفخمة. الذي أطعمهم من هناك إدغام متماثلا، ميم ساكنة وميم متحركة. الميم الساكنة الأولى وميم متحركة الثانية. أطعمهم من إدغام هذا الميم مع الميم، ميم ساكنة وميم متحركة. من جوع هناك إخفاء بغنة. من جوع إخفاء بغنة. من جوع هذا إدغام بغنة. من جوع إدغام بغنة. وآمنهم هناك من متحرك ومن ساكن إدغام، نعم إدغام شفوي، نعم. ميم متحرك ساكنة والآخرة ساكنة، واحدة متحرك ساكنة والآخرة متحركة، الأولى ساكنة والآخرة متحركة. وآمنهم من خوف إظهار، هناك إظهار لأن حرفه ساكن، نون ساكنة النون الساكنة بعد حرف الخاء من حروف الإظهار. من خوف هناك مد اللين مد اللين في الأخير في خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. هكذا، نعم. هكذا أكملنا الصورة من فضل الله. Ahora vamos a explicar, ya leemos correctamente, y ahora vamos a explicar cómo el reglamento y cómo se lee el correcto y el error. Primero, cuando empezamos con la sura li'ilafi, todo es fino. Li'ilafi qo es grosso, qo reish, reish, todos son grosos. لإيلاف قريش. Esse se chama Medellín. Esse se chama Medellín. Esse tipo de alargamento se chama Medellín. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة. اسمه فينا الراء. إيلافهم رحلة الشتاء. es un alargamento junto con 5 o 6 puntos. رحلة الشتاء والصيف es se llama مد اللين تام. الصاد aquí es grosso. والصيف والصيف. رحلة الشتاء والصيف. Depois, فليعبدوا. Tem que hacer ضم. فليعبدوا, todas finas. فليعبدوا رب. الراء es grosso. رب. فليعبدوا رب. فليعبدوا رب هذا. Tem que sacar ponta língua na هذا. Sacar ponta língua. هذا البيت. Esse se chama مد اللين, que está no final da sura. البيت. هذا
هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت. Assim se lê. Depois vamos na última área. الذي أطعمهم. الذي es largamento separado. Se llama مد منفصل. Largamento. Como se dice? الذي أطعمهم. الطاء es el grosso, después tiene vibración. الطاء es una letra grossa con vibración. الذي أطعمهم من. Aquí tiene dos mim. Uno tiene cero encima y otro tiene casra. Entonces se llama el idgham shafawi. ¿Cómo se dice? أطعمهم من. أطعمهم من. Después de esto tenemos من جوع. Este se llama نون ساكنة بعد حرف الجيم. اسمه إخفاء الإخفاء بغنة. الإخفاء se llama إخفاء بغنة. Esconder con salida del sonido de غنة. Con sonido de غنة. من جوع. من جوع con sonido de غنة. من جوع. Depois vem outro. من جوع. جوع. Esse se llama idgham meter letra noutra. جوع. Esse se llama idgham meter letra noutra. Si entra letra dentro de l'otra con sonido. Meter letra dentro de. Se junta las dos letras con sonido. Se llama idgham بغنة. جوع. جوع وآمنهم. وآمنهم من. Es dos mim también. Primero tiene sukun, es cero. El otro tiene kasra. وآمنهم من. وآمنهم من. Depois último. من خوف. Esse se llama إظهار. No tiene غنة. من خوف. من خوف. No tiene ese sonido. من خوف. No. Ese se llama إظهار. No tiene sin sonido. من خوف. خوف. Ese se llama مد اللين al final. Se llama مد اللين. نعم. Vamos a repetir الآية todo para leermos correctamente. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Así terminamos سورة قريش إن شاء الله. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم. أشكرك الله إن شاء الله que nos acepta ese trabajo que beneficia también a todos los hermanos que pueden ver ese vídeo, inshallah. Como siempre, estoy pidiendo a hermanos que hacen dua para mí y que reparten también el vídeo por hermanos, todos hermanos conocidos, para que la gente, todos, inshallah, hermanos que beneficien de eso. Barakallahu fikum, taqabbal Allah minna ومنكم الصيام. يا أحبتي في الله، هكذا نختم هذا البرنامج اقرأ وارتقي. نسأل الله أن يتقبل منا هذا العمل وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه. نسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا الصيام والقيام. ولا تنسون من الدعاء الصالح وتوزيع الفيديو. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.